السلام عليكم. يلا بينا نشوف ازاي نزرع ارض او اي قصيص فيه زرع. نتعلم نزرع في بيتنا جنبنا. تعالوا نشوف خطوات اللي ممكن نزرع بيها او ننظف بيها الارض قبل الزراعة. دي الخطوات اللي هنعمل الارض قبل ما نزرعها. لازم الاول نشيل الحشائش اللي فيها. زي ما انتوا شايفين هي لونها اخضر. دي الحشائش دي كلها حشائش. ما يعني منظر كده على الفاضي، وفي نفس الوقت مش بتدي اي حاجة مفيدة غير المنظر. بالاضافة لانها لما بتكبر كده بتخلي الحشرات تيجي والناموس والكلام ده، عشان بييجوا يتغذوا على الزهرة بتاعتها. فاحنا كان لازم الاول نجيب حد ينظف كل الكلام ده ويزيل الحشائش دي، يقصرها خالص، وينظف بقى الحشائش دي من الاعشاب، اي اعشاب تانية داخلة معاها، ويبقى الحشائش بس. هنا زي ما انتم شايفين بالعربية دي او المكنة دي الحاج هنا بينظف لنا. الحاج ده طبعا راجل متخصص، مسؤول عن الزراعة، وهيفيدنا كتير وهتاخدوا منه معلومات كتير لما اكمل معاكم بقية الحلقات. فاحنا ان شاء الله هنقول لكم كل الخطوات، وهنقول لكم ازاي تزرعوا الثوم وازاي تزرعوا الليمون وبقية الحاجات اللي ممكن نقدر نزرعها في البيت، والبقدونس والكزبرة. كل الحاجات اللي ممكن ازرعها في البيت، سواء كانت في ارض جنبك او قدام بيتك او كده، او ممكن تزرعيها في قصيص في البلكونة، ممكن تزرعي في السطح. يعني احنا لازم نتعلم نزرع الحاجات المفيدة. على الأقل الخضروات اللي هي بنشتريها غالية جدا طبعا اليومين دول، اللي هي البقدونس والكزبرة وفي أعشاب تانية كده بنحتاجها. برضو ممكن نزرعها في البيت. كل الخطوات دي هنقولها مع بعض وهشرح لكم. والحاج المسؤول برضو عن الزراعة هيقول لنا برضو معلومات مهمة. كمان هنعرف في الحلقة الجاية ازاي تزرعي التوم. احنا عارفين التوم غالي جدا، انا بصراحة شارياه ب100 جنيه الكيلو. فالتوم غالي جدا. برضو هنعرف ازاي نزرعه، وسواء كان في قصيص او في جنبك او قدامك. كل الخطوات دي هنعرفها، بس ايه، هنعرف الحلقة دي ازاي تنسقي بقى الحديقة او تعديها للزراعة. او زي ما بقولك اي مكان قدامك ممكن صالح للزراعة، من حقك تزرعي فيه. ممكن تعملي فيه جزء كده، وهنعرف بقى كل الخطوات. احنا النهاردة مركزين على ان احنا هنشيل الحشائش وهنبتدي نجهزها بقى علشان هنزرع فيها. فاحنا خلصنا الحشائش اتقصقصت. هنبتدي بقى ناخد على الاطراف دي، نبتدي نعدها للزراعة بقى الفاس الصغير ده بيبتدي يقطع الحشائش اللي هي على الطرف، عشان احنا هنزرع في منطقة اللي هي حوالين الحوض كده كبير، وزائد احواض تانية هنعملها جوه. فاحنا اهم حاجة نعمل اللي بره الاول ده كده، لازم يتجهز للزراعة. شال منها كل النباتات اللي موجودة، وبرضه هياخد اللي جنب الحيط، وكل الاركان هنشيلها. اي اعشاب فيها هتشيليها عشان تعملي مربع كده تبتدي تزرعي جواه. فزي ما انتوا شايفين انا دلوقتي بتابع. احنا خلصنا كل الجوانب، وحتى الشجرة دي دي الجهنمية طبعا، بس اللي اتلمت علشان طبعا الجهنمية دي فيها شوك، بس الزهرة بتاعتها جميلة جدا. هو لمها بقى عشان تطلع لفوق، ويبتدي بقى يشيل الحشائش اللي حواليها يا جماعة. لأن النبات أو الشجرة لما بيبقى حواليها حشائش كتير بتاخد الغذاء بتاعها، والنمو بتاعها بيبقى أقل. فعشان تنمو بسرعة وتدينا حاجة يعني نباتات حلوة، لازم تشيل الحشائش اللي حواليها عشان تعرف تاخد الغذاء بتاعها من التربة. احنا كده خلصنا، واعمل تقليم وتنظيم للاشجار اللي موجودة،
وان شاء الله انتظروني الحلقة الجاية، هنبتدي نزرع ونشوف كل الزراعات اللي ممكن تزرعيها في بيتك. انتظروني الحلقة الجاية. السلام عليكم.